بديش بابا يعدموه، بديش، مش قادرة اتحمل، بدي اياه، بدي اياه ابويا، اشتقت له. انا بعرف بابا وابويا بصمد. انا مشتاقة لحضن بابا كثير. استشهدت امي ولما كان ابوي بالسجن لها 8 شهور مستشهدة. بحلم فيه كل يوم، بتذكر كل كلمة حكالي اياها. أنا ما بديش أعدم بابا عشان بحبه كتير كتير. إلي سنة ونص ما شفتش بابا، مشتاقة أحضنه. إنه أسير تقتل عند الأعداء بعذبوه. أنا بحبك يا بابا كتير، نفسي ترجع. مش قادرة أتحمل، بدي إياه، بدي إياه، بدي إياه، مش قادر. يا الله راجع بالسلامة. لما سمعت إنهم بدهم يقتلوهم يعدموهم صرت أعيط، طقيت من العياط، مش قادرة أتحمل، بدي أنفجر. يوميتها كان أسوأ يوم في حياتي لما إجينا اعتقلوا أبويا وعذبوه وأخذوه وغموا له عينيه واعتقلونا 11 ساعة من الصبح لليل وروحنا وبدون أبويا. وهي كلمة إلك يا أبويا، أنا بستناك من هان لطول العمر. أختي الصغيرة ما شافت بابا، أختي الصغيرة ما حكت كلمة بابا، بنشتاق له كتير. بابا يمكن تقريبا له سنتين مسجون، كتير بنشتاق له وإن شاء الله مش حيصير له ولا إشي.